بسم الله الرحمن الرحيم ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له سبحان الله سنة الله في الذين خلوا من قبل وكان أمر الله سبحان الله سبحان وكان أمر الله قدرا مقدورا الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله سبحان الله سبحان الله وكفى بالله حسيبا سبحان الله سبحان الله ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله سبحان الله صدق يا صدق سبحان الله سبحان الله جيو के कर से जियो ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين سبحان الله وكان الله بكل شيء عليما سبحان الله سبحان الله يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا سبحان الله صدق صدق هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات
وكان بالمؤمنين رحيما. سبحان الله. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور. سبحان الله. سبحان الله. وكان بالمؤمنين رحيما. سبحان الله. سبحان الله. سبحان الله. تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما. سبحان الله. تحيتهم يوم يلقونه سلام. سبحان الله. تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما. صدق الله.